بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. الله ما شاء الله. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. الله ما شاء الله ما شاء الله. وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله ما شاء الله. أحسنت. الله الذي خلق السماوات والأرض ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء. الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره. الله الله. وسخر لكم الأنهار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ.
الله وحسن صوتك. ما شاء الله ما شاء الله. آمين. أحسنت يا شيخ. الله الذي خلق السماوات والأرض الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره ما شاء الله شيخ. أحسنت وأجمل. زاد الله حسن صوتك. ما شاء الله يا شيخ. وسخر لكم وسخر لكم الشمس والقمر وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها وإن تعدوا نعمة